بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم، مرحبا بالجميع. إذا سنصحح الفرض الثاني، نموذج الفرض الثاني، ثالثة ثانوي إعدادي مسار دولي رياضيات. Donc exercice numéro 1. Calculer, احسب. On a deux expressions, bien deux nombres, A égale et B égale. On commence à calculer la valeur de A. Voilà, A égale à 2 sur 5 moins 3 sur 10 sur 1 sur 2 moins 3 sur 10. إذا قبل ما نحسب هذا الحساب ممكن نضيف هنا لي بارونتيز وهنا لي بارونتيز باش نديروا العملية بشكل أفقي اللي عنده صعوبة. غادي تصبح 2 sur 5 moins 3 sur 10. هذا المقسوم هو هذا divisé par 1 sur 2 moins 3 sur 10. Voilà. Je commence à effectuer les termes entre parenthèses. نبداو بداك الشيء داخل الأقواس. نبداو بهاد الأقواس الأولى. On a ici 10. 10 est un multiple de 5. Alors le dénominateur commun c'est 10. إذا المقام موحد هو 10. من 5 ل 10 ضربنا في جوج. الوغ غادي نضرب هذه في جوج وهذه في جوج. جوج في جوج 4. 10 ما تبدلاش، 3 غتبقى كما هي. Divisé par. Alors la même chose. Ici le dénominateur commun c'est 10. De 2 à 10 on a multiplié par 5. Alors 1 fois 5 c'est 5. 10 fois 1 c'est 10. 3 fois 1 c'est 3. Maintenant je garde le même dénominateur ici. 4 moins 3. 4 moins 3, c'est 1. Divisé par, et je garde ici le même dénominateur, 5 moins 3. 5 moins 3, c'est 2. Maintenant, 1 sur 10 fois. هذا المقسوم كنقلبوها المضروب، ولكن ضروري نقلب هذا العدد حسب القاعدة. إذا 10 على جوج، جوج على 10 غتصبح 10 على جوج. On a seulement les multiplications. On peut barrer ce 10. علاش؟ لأن عندي فقط هنا غير الضرب، غتبقى ليا 1 sur 2. إذا هذه هي قيمة العدد A. La valeur du nombre A. On passe maintenant à calculer B. إذا شنو عندنا في B؟ B égale à 3 exposant moins 2 plus 2 exposant 3 fois 1 sur 3 exposant 2, le tout à la puissance 2021. Voilà, pour calculer B. B عندي هنا la somme, l'addition, le جمع, la multiplication et les parenthèses. Je commence à effectuer les termes entre parenthèses. إذا غادي نسبق بهذه العملية، عملية الضرب. وفي نفس الوقت شنو غندير؟ 3 exposant moins 2. كيفاش كنغير هذا الأس لعدد سالب؟ كنقلب هذا العدد 1 على 3 ناقص 2 غتصبح أس 2. إذا غادي نديرو الأس 2 زائد 2 exposant 3 sur 3 exposant 2. غنكتبوها هكذا fois 1 sur 3 exposant 2, c'est-à-dire 1 sur 9. 1 sur 9 نحسبو في نفس الوقت. هذه غنخليها فيما بعد. اوكي دونك 1 sur 3 exposant 2 1 في 1 1 3 في 3 9. فوالا 2 exposant 3. شنو هي 2 exposant 3؟ هي 2 أس 3. هي 2 في 2 في 2 3 المرات. 2 fois 2 c'est 4. 4 fois 2 c'est 8. غادي تعطينا 8 على 9. Le tout à la puissance 2021. Maintenant عندنا le même dénominateur، نفس المقام الموحد. نحتفظ بنفس المقام ونجمع البسطين. 1 plus 8 c'est 9. 9 exposant 2021. إذا 9 sur 9 9 على 9 شحال غتعطينا؟ غتعطينا 1. إذا 1 exposant 2021. واحد أس 2021 يعني 1 ضرب 1 ضرب 1. واحد إلا تنضربوه في 1 واش كيتغير؟ دونك غادي نبقاو ميم ريزولتا سيتادير 1. عندك تكتب 2021. هذه راه كتعني 1 ضرب 1 مضروب في 1 مضروب في 1. دائما إلا كنضرب في 1 2021 مرة الناتج ما كيتغير، كيبقى توجور إيكال 1. Maintenant on passe question numéro 2. Donnez la notation scientifique du nombre x. و x هو هذا. غادي نكتبوا هذا العدد كتابة علمية. Voilà, on a x égale à 15 fois. يعني في الاخر خصني نلقى واحد العدد a في 10 أس n. وهذا العدد a خصو يكون محصور ما بين 1 و 10. يعني أكبر من أو يساوي 1 وأصغر من 10. يعني هذا a ما خصوش يكون 0 شي حاجة لتحت، وما خصوش يكون 10 للفوق. وهذا 10 أس n يعني وهذا n خصو يكون عدد نسبي، يعني موجب أو سالب، ما خصوش يكون فيه الفاصلة. أوكي دونك داكشي اللي غادي نديرو. فوالا نديرو هذا الكسر هو الأول هكذا. دونك 15 قبل ما نحسبو 15 6 5. هادو هما الأعداد دائما كنرد البال. إذا كاينة 15 و 6 و 5. هاد 15 من مضاعفات 5 باش نختصروا. 15 سي 5 فوا 3. وهاد 6 خرجت 3 نخرج هنا 3. 6 هي 3 في 2. وندير هاد 5. هنا دابا هاد 5 و 6 و 15 و 6 و 5 هما هادو اللي فككنا.
فوا 0.00027. شنو هي الكتابة العلمية؟ خصني نحرك هذه الفاصلة حتى تنحصل على شي عدد ما بين 1 و 10. إذا غنحرك هذه الفاصلة ما بين 2.7 يعني غادي تعطينا 2.7 في 10 أس. هنا عندنا 0.00 يعني كاين ناقص. الفاصلة أصبحت هنايا شحال رقم بين الفاصلتين 1 2 3 4 5 10 سيتادير 10 اكسبوزون موان 5. فوالا كاينه هنايا 10 اكسبوزون موان 2 ما نساوهاش وكاينه 10 اكسبوزون موان 9. فوالا maintenant on peut barrer le 5 on peut barrer le 3 غادي تبقى ليا 1 sur 2 و 1 sur 2 راه خصني نحسبها 1 على 2 غادي نرجعوا لها فيما بعد 1 على 2 مضروب 2.7 مضروب هاد 10 دابا عندي 10 أس ناقص 5 على ناقص 2 زائد ناقص 9 كنجمعوهم 10 اكسبوزون موان 11. فوالا maintenant qu'est-ce qu'on va faire donc هذا خصني نخرج في هذا واحد العدد يحقق لي هذا الشرط ما بين 1 و 10. دونك 1 sur 2 إلا قسمت 1 على 2 غادا تعطينا 0.5 و 0.5 ها هي نكتبوها من بعد نرجعوا ليها مضروب 2.7 مضروب في 10 أس ناقص 5. هاد ناقص 11 ناقص 11 غتعطينا زائد 11. مزيان أنا خدام على الأعداد وخدام على 10 حتى هي في نفس الوقت. دونك هاد 0.5 هي 5 فوا 10 اكسبوزون موان 1 فوا 2.7 فوا 10 اكسبوزون 11 ناقص 5 هي 6. مزيان خرجت لي واحد 10 اخرى هنايا. اذا كنحسب هاد 5 في 2.7 بطبيعه الحال 5 في 7 35 5 في 2 10 و 3 13 13.5 في 10 أس 6 ناقص 1 هي 5. ولكن هاد 13.5 واش كيحقق لي هاد الشرط اللي قلنا سابقا ما بين 1 و 10؟ 13.5 راه كبار من 10. اذا الفاصله غنرجعها للور يعني 1.35 وخصني نضرب في 10 باش نحصل على العدد الاصلي يعني 10 واصلا كاينه 10 أس 5 و10 هي 10 أس 1 يعني بتعطينا في الاخير بتعطينا ماذا 1.35 في 10 أس و5 زائد 1 هي 6. اللي عنده مشكل في الكتابة العلمية راه درنا واحد الفيديو حول القوى غادي تلقاو طريقة عدة أمثلة في الكتابة العلمية لا نوتاسيون سيونتيفيك. Voilà, on passe maintenant l'exercice numéro 2 développer et simplifier انشر وبسط. développer انشر simplifier بسط. مزيان دونك حنا عندنا c égale 3x moins 1 au carré. هذه c'est une identité remarquable متطابقة مع بلس 2x plus 4. دونك داكشي اللي غادي نديرو غنطبقوا القاعدة. أولا ضروري نحطوا القواعد 3x moins 1 لو تو au carré. عندنا 3x moins 1 لو تو au carré. شنو كتعطينا هذه؟ كتعطينا a au carré c'est-à-dire 3x لو تو au carré كاينه moins 2 fois 3x fois 1 plus 1 au carré. هنا كاينه بلس اقواس مسبوقه باشاره زائد كنحتفظوا بنفس الاشارات ما بين داخل الاقواس سيتادير 2x بلس 4. مزيان 3x au carré سيتادير 3x فوا 3x 3x مضروب في 3x جوج المرات 3 في 3 9 و x كاين اللي تيدير هكذا وتينسى مفهوم. كاين اللي تيدير بعض الاخطاء كيدير مثلا بحال هكذا هاد 3 اكس اس 2 هاد 3 اكس اس 2 تيدير 3 وتيدير اكس اس 2 تينسى ماشي يدير 3 راه 3 اكس في 3 اكس راه 3 في 3 9 اكس اس 2 ماشي 3 اكس اس 2. فوالا دونك غادي نديرو 9 اكس وكاري موان هذا راه جوده نرد البال الاعداد اللي كاينين فيه كلهم شنو هما الاعداد 2 3 1 كندير الضرب ديالهم 2 فوا 3 6 6 فوا 1 6 6 نوبلي با لو اكس بلس 1 او كاري كاين اللي تينسى عاوتاني تيدير 1 في 2 لا 1 مضروب في 1 هي 1 اوكي plus نكتب هادشي الباقي 2x plus 4. Voilà. Maintenant, donc qu'est-ce qu'on va faire maintenant? Je range les termes de même nature. يعني دوك اللي فيهم x بوحداتهم اللي فيهم x اس 2 بوحداتهم اللي ما فيهمش x بوحداتهم. دونك وحده فقط اللي فيها x اس 2 كتبقى 9x au carré جوج فيهم x. Voilà. moins 6x plus 2x وكاين جوج الاعداد ما فيهمش x c'est-à-dire plus 1 plus 4. اذا هذه كتبقى بوحداتها. دونك عندنا moins 6x plus 2x النتيجه راه غتكون فيها x. كنركز على هاد الاعداد كنحسب ناقص 6 زائد 2 مجموع عددين مختلفين الاشاره شكون اللي كبير 6 الناتج كيكون بحالو سالب و6 ناقص 2 هي 4 وهنا موجبين 1 زائد 4 تساوي 5. فوالا لو ديفلوبمون دو ليكسبرسيون سي. On passe maintenant la question numéro D. Développer 1 sur 2x plus 5 fois 1 sur 2x moins 5. إلا لاحظت مزيان هذه على شكل واحد المتطابقة هامة رقم 3 على شكل A ناقص B في A زائد B. إذا D فيها 1 sur 2x plus 5 1 sur 2x plus 5 fois
1 sur 2x moins 5. خصني نكون ضابط القواعد، نكون رد البال. اشنو كاين عندي هنايا؟ عندي a 1 sur 2x 1 sur 2x plus 5 moins 5. هذه كتكتب على الشكل 1 sur 2x لو تو au carré moins 5 au carré. وتنحسب هاد لو تو au carré يعني هادشي كامل اللي داخل الاقواس كنحسب المربع ديالو. اوكي 1 fois 1 c'est 1. x fois x, x au carré, sur 2 fois 2, 4 au carré. 2 fois 2, c'est 4, ok. Moins 5 fois 5, 25. وكنوقف هنا علاش؟ لأن هادو حدود غير متشابهة، هادي فيها x أس 2 وهادي ما فيهاش x، كنوقفو هنا. فوالا لو ديفلوبمون دو ليكسبرسيون دي. دوزيام كيستيون، فاكتوريزي، عمل. خصني نجاوب على المطلوب. ديفلوبي كنحول واحد الجداء الى مجموع، وفاكتوريزي كنحول واحد المجموع الى جداء، يعني كنحول هذا على شكل جداء. فوالا غنشوفوا شنو غادي نديروا لهاد او. جو فاكتوريز كنبحث على العدد اللي كيتكرر، ودائما نرد البال هذه فيها اكس اس 2، هذه فيها اكس، هذه ما فيهاش اكس، غالبا متطابقه هما ايدونتيتي روماركابل. اذا كنكتب على هذا الشكل، تندير هنا شي حاجه اس 2 وهنايا شي حاجه اس 2. هما دابا باش كنبدا اللي تيساعدوني. دونك شنو هو العدد اللي غنضربوه في 25 و 25؟ 5 وما ننسى اكس. اذا 5 اكس. علاش؟ لان 5 في 5 25 واكس في اكس اكس اس 2. 4 هي 62. هنا غير تندير جوج في ذاك العدد اللي لقيت في الاول 5، في ذاك العدد اللي لقيت في الاخير جوج. وكنكتب على هذا الشكل دائما كاينه زائد ندير زائد. العدد الاول 5 اكس بلس 2 لو تو او كاري. لو تو او كاري راه قوه هي جداء. فوالا لا فاكتوريزاسيون دو ليكسبرسيون او. Maintenant, on factorise f. شنو كاين في f؟ moins 3x carré plus 6x moins 3. Voilà, on factorise l'expression f. بطبيعة الحال هاد f راه بغات شوية ديال التركيز، اوكي؟ عاوتاني هنا x أس 2، هنا x، هنا ما كاينش x، يعني هنايا 3 وهنا 6 وهنا 3. 6 هي 3 في جوج. نبداو بديك 3 هي الاولى اللي باينه 3 اكس اس 2، هاد 6 هي 3 في جوج، وهاد 3 هي 3 في 1. علاش درنا هكذا؟ راه التعميل كنحاول نخرج شي حاجه مشتركه، العامل المشترك، لو فاكتور كومان. 3 3 3. مزيان. جو فاكتوريز مانتون باغ 3. جو فاكتوريز باغ 3. اشنو غتبقى ليا؟ موان اكس او كاري. الا حيد 3 غتبقى ليا بلس 2، حيد 3 غتبقى ليا موان 1. مزيان. وإلا كنا هنايا نسينا واحد اكس، دائما نرد البال 3 اكس، هنا غتبقى 2 اكس، دائما خص ترد البال. اوكي دونك هنايا هادي الا كنتي كتفكر مزيان، هادي البدايه ديال واحد المتطابقه هما، ولكن مبرزط انا هاد موان. جو بو فاكتوريزي باغ موان. غادي نخرج هذيك موان على برا وكنغير الاشاره. هاد موان راه خرجتها، كندير اكس او كاري باش تكون هنايا بلس. غندير موان لحقاش موان مع موان كتعطينا بلس. هاد موان راه خرجناها غتعطينا بلس. هنايا نسينا 2 اكس وهنا بلس 1. اوكي هذه دابا راه غادي تفكرنا في المتطابقه الهامه، سيتادير موان 3 اكس او اكس موان 1 لو تو او كاري، على حقاش اكس اس 2 ها هي، جوج في اكس ها هي، 61 هي 1. فوالا لا فاكتوريزاسيون دو ليكسبرسيون اف. ماتنون اون فاكتوريز ليكسبرسيون جي. نديرو التعميل ديال هاد الجي، كاينه فيها 4 اكس اس 2 ناقص 25 زائد 5 ناقص 2 اكس في اكس ناقص 1. مزيان. اذا هنايا بطبيعه الحال ما يمكنش نعمل عامل مشترك من الدقه الاولى، يبان لي واحد العامل اللي كيتعاود في هذا الشيء كامل. اذا لقيت صعوبه نركز على واحد الجزء، نركز على هذا الجزء هذا فقط. اوكي هذه على شكل اون ايدونتيتي روماركابل. اش من ايدونتيتي؟ ليدونتيتي روماركابل نيميرو 3. الا كنت تذكروا ا كاري موان بي كاري. نعاود نديرو التذكير هنايا. الا كانت عندنا ا كاري موان بي كاري، التعميل ديال هذه لا فاكتوريزاسيون هي ا موان بي فوا ا بلس بي. مزيان. باش عرفنا راه غنطبقوا ا كاري موان بي كاري، على حقاش هنايا 4 بانت ليا هي 2 اس 2 و25 هي 5 اس 2. اذا كنعوض بها 2 اكس الكل اس 2 ناقص 5 اس 2. اذا ممكن نطبق دابا القاعده ا اس 2 بي اس 2، يعني ا في هذه الحاله هو 2 اكس وبي هو 5. هذا الشيء غنكتبو كما هو. اوكي غنكتبو الثاني نشوف واش غنلقى في الاولى، نقدروا نلقاو شي حاجه فيما بعد. فوالا هذه غنكتبوها دابا سو فورم 2 اكس موان 5 فوا 2 اكس بلس 5. هذه دابا هذه راه هي هذه، غنكتب هادشي الاخر سيتادير 5 موان 2 اكس فوا اكس موان 1. مزيان. نشوف دابا فوالا مزيان. هذه اللي سطرت عليها دابا بالخضر، واش هو العامل المشترك، واش هو اللي كيتكرر. مزيان انا ما تزربش. راه عندي هنايا 2 اكس فيها بلس، وعندي هنا 2 اكس معها موان، عندي هنا موان 5 وهنا بلس 5. هادو راه سو سون دو نومبر اوبوزي، عددان متقابلين. شنو غندير؟ خاص يكون عندي اما 2 اكس ناقص 5 2 اكس ناقص 5، او يكون فيهم بجوج 5 ناقص 2 اكس 5 ناقص 2 اكس. اذا راه ما ساهلاش كندير هنايا، راه بغات التركيز. كتبان في الاول ساهله ولكن الا زربتي راه غادي تغلط. كيفاش
نحل هذا المشكل. كيفاش غادي ندير هنا 2x موان 5 بحال هادي؟ عندي الحق هاد 5 ناقص 2x نقلبها ندير 2x موان 5 في x موان 1. مزيان. دابا واش عندي نفس العامل المشترك؟ دابا متاكد 100% 2x موان 5 2x موان 5، ولكن الا قلبت الاشاره لهادو نقلب الاشاره هنا كتكون موان. اذا هنا باش غادي نحل هذا المشكل ماتنون جو فاكتوريز، كنعمل بداك التعبير اللي كيتكرر. لو فاكتور كوماسي 2x موان 5 نفتح قوس. اشنو بقى لي هنا؟ بقات لي 2x بلس 5. ها هي بين قوسين 2x بلس 5، ردوا البال مزيان، موان عملت 2x موان 5 بقات ليا x موان 1. مزيان. دابا غنحذف هذوك الاقواس الداخليه. شنو غادي ندير؟ 2x موان 5 فاكتور دو كوا؟ هنا كاين والو يعني بلس، يعني كنحتفظ 2x بلس 5. مزيان. قبل هاد الاقواس كاينه موان. القاعده كتقول لي جو شونج لي تيرم لو سين دي تيرم اونتر بارونتيز، سيتادير بلس اكس غتصبح موان اكس وموان 1 غتصبح بلس 1. ماتنون شنو غنديرو دابا في الاخير؟ 2x موان 5 فاكتور دو كوا؟ نرد البال بشويه علينا. 2x موان اكس، جوج اكس ناقص اكس، اكس كتعني 1 اكس، الناتج غيكون فيه اكس، وكندير جوج ناقص 1 هي 1 اكس. 5 زائد 5 زائد 1 هي زائد 6. فوالا لا فاكتوريزاسيون دو ليكسبرسيون جي. هذا هو التعميل ديال التعبير جي.